السلام عليكم البنات لا فاميل الحباب كلشي، كنسلم عليكم. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن حال يا سيدي ربي، رغم ان كاين شويه البرد هاد الايامات. كنعانيو بزاف من اللي قال هذا من النزله، من الكحبه ولا السعال. اللي كتسولو كيقول لك راني عيان راني مريض، وبزاف ديال الناس اللي ضاربهم البرد، ديك لا غورج اللي عندهم ديك لا فوا كاسي، يعني البحه، الصدر، الخنقه والكحبه، وسيرتو في الليل. لهذا كنتمنى ان شاء الله هذه الوصفه اللي غادي نتقاسمها معكم ان شاء الله تفيدكم وتجيب لكم الشفاء ليكم ولا كاع الناس اللي كتعاني من هذه النزله. ربما راه نتوما جاتكم، راه ما خلات حتى شي واحد. الا ما جاتكمش نتوما جات لشي واحد من العائله. وكنتمنى يا سيدي ربي ان شاء الله تكون شفاء وتكون شي حاجه مزيانه لينا وليكم. راه كما كنقول لكم دائما، الحاجه اللي كنديرها وعن تجربه كنبغي نبارطاجيها معكم لله في سبيل الله، سيرتو هاد الوقيته هادي، لان الناس بزاف عيات من السيرويات، عيات من لي زونتيبيوتيك، عيات من الدواء لي برودوي شيميك. صافي قالت باركه راه نجربوا شي حاجه اخرى. علاش لا؟ لان كاين هاد الوصفه راه كتلقاوها غير هنا حداكم في الكوزينه ديالكم. لهذا الشيء راني جبتكم انا الكوزينه معايا باش ان شاء الله تشارك معكم هذه الوصفه اللي سهله مهله، واللي كتكون من سكنجبير طري محكوك. واللي كنعرفوا الفوائد ديال السكنجبير، زعما راه غني سكنجبير على التعريف. راه شحال هذه الناس لان كيتستعمل هو بزاف في الفصل الشتاء البروديه، كنستعملوا بزاف السكنجبير طري. علاش؟ لانه هو من فيه ديك اللسعه، فيه ديك السخونيه واي حاجه وديك الحروريه، راه كنعرفوها كاع كاملين في الذوق ديال السكنجبير. واي حاجه حاره دخلت للجسم ديالنا يعني كتعرقوا اولا كتسخنوا كما كنقولوا. وفاش كتعرق لداك الجسم ولا كيسخن كينشط الهرمونات ديال الجسم، وانه انتي افلاماتوار، شي حاجه مضاد للاكسده، مسكن للالم. لهذا غادي نستعملوه اليوم بزاف في الكحبه او السعال كما كنقولوا، ولا النزله، شي حاجه مزيانه. راه اللي كنقولوا هادو الوصفات ديال والدينا. العسل الحر غني عن التعريف، شي حاجه مزيانه بزاف، شفاء ودواء. زعما الحاجه زعما راه مذكور في القران حتى هو مزيان. وهذا والحامض، الحامض راه فيتامين سي حتى هو كيعاون على الحاجه اللي بغينا كنديروها. الفيتامين سي شي حاجه مزيانه حتى هي الكحبه ولا ضربك البرد ولا العيا ولا لا فاتيك. فيتامين سي راه زعما غني عن التعريف. علاش كنحتاجو؟ وعاوتاني كويس ديال الماء يكون مغلي بزاف، بحال غادي تشربوا به، بحال غادي طيبوا به اتاي. كتشدوا سكنجبير طري، ها هو كما قلت لكم انا راه هكا باش ما نطولش عليكم. سكنجبير كطري هكا تقشروه وتحكوه وتغطيوه في شي هذا، كديروه في شي زليفه وتزيدوا عليه واحد نص حامضه هكا العصير ديالها، لو جو ديال السيترون، نص حامضه هكا تعصروها مزيان داك الحامض هكا فوالا. وكتزيدوا عليها معلقه ديال العسل الحر. كنفضل تكون عسيله حره. انا مع هذه جابوها لي شي ناس الله يحفظهم، بقى عندي راني كنحافظ عليها سورتو لوليداتي هكا الحلاقم داكشي راه كنديرها يعني ما كنستعملهاش الماكله، كنخليها غير للدواء ولا هكا. ها هي معلقه حتى هي ديال العسل الحر، شي حاجه مزيانه. وكما قلت لكم هذا الخليط كله هذا تميلونجيو وتزيدوا عليه واحد الكاس ديال الماء غليان البنات. ها هو كاس ديال الماء غليان مغلي يعني بحال غادي نطيبوا به اتاي. انا ها هو ديجا عندي راه مغلي هكا. وكنميلونجيو هذا الشيء كله، راه غيولي عندكم على بحال هكا معقود. ابري بغيتو تزيدوا دوك الطريفات ديال الحامض قطعوهم طريفات، وتزيدوا ثاني طريفات ديال السكنجبير هكا معاهم باش يطلق لكم كل شيء. داك الحامض حتى هو نزيدوا معاه طريفات، واخا تعصروا داك لو جي ما فيها باس نزيدوا دوك الطريفات هكا. وما غتسمع داك العسيله وداك الشيء ها هما ديجا كيولي ليكيد، ملي كتخليوه كيولي بحال السيرو.
صافي بحال هكا. وكتخليوها البنات بحال كديروه في واحد الكويس. هذا راه قلت لكم ما يكون مغلي، تصفيوه وديروه في واحد الكويس هكا اللي غادي تشربوه ان شاء الله. وتغطيو داك الكويس مع انه دافي، وحتى تبغيو تجيو تنعسوا نتوما في الفراش ديالكم، حتى كتبغيو تجيو تنعسوا وعاد تشربوا هذا الكويس يكون دافي ان شاء الله. وكنتمنى يا سيدي ربي بالشفاء ليكم ولجميع المسلمين اجمعين، كاع اللي كيعاني من هاد السعال ومن هاد الكحبه ومن هاد النزله. راه شي حاجه مزيانه. وداوموها 3 ايام، داوموها 3 ايام. تعشيتوا ساليتوا دخلتوا للفراش ديالكم، تجيبوا داك الكويس وتشربوه، راه بحال رحمه الله سبحانه وتعالى. ونتمنى ان شاء الله توصلوا هذا الفيديو كاع الناس اللي مرادين بهذه النزله، وتوصلوها لكل مريض بالشفاء يا سيدي ربي، والدعوات ديالكم. ونتمنى ان شاء الله نلقاكم في احسن حال يا سيدي ربي. وتحيه ليكم، ونتلاقاو في معلومه اخرى ان شاء الله. اللي بالنسبه لي كما كنقول لكم راه اللي كنجربها انا، لان هاد الوصفه عن تجربه، راه ماشي غير هكاك حاجه حطيتها ولا هكا. تالمو كنسمع قوه مساكن المرض هكا ديال هاد النزله دايره، وبما ان هذه مجربه شي حاجه مزيانه، قلت علاش ما نتقاسمهاش معاكم. شي حاجه سهله، ربما كل شيء راه معروف، راه غير كيفاش كتخاد ولا كيفاش كتقاد اللي فاش كتبقى. يعني راه شحال اي واحد كيقول لك ديري سكنجبير مع الحليب، ديري العسل مع الحليب، ديري هادي، ديري السيترون. مي هاد 3 المواد راه حاجه مزيانه، وكيفاش يتخادوا راه حاجه رائعه. يا ربي تجيب الشفاء لكل مسلم يا سيدي ربي، ويكون هو اللي كيعاني. والسلام عليكم، وفيديو اخر ان شاء الله يا ربي.